ها ابو حميد، يلا قوم. ها شنو وين؟ بدي اروح اشتري ديداشه، ما اشوف هاي الديداشه طفرت من الغسيل وصلت تركبات. يلا قوم. روح روح والله بطرانتي انا لخليق. ها انا مو اقول لك قوم، ليش تخليني اضوج وانزع النظارات؟ ولا نزعت النظارات تعرف شو يصير. ها لا لا 90 انا قايم صدق كذي. يلا هلا والله بالشباب. شباب اليوم جبت لكم موقع 1xBet. شنو هذا الموقع؟ هذا التطبيق للناس الرياضيين وتقدرون تحصلون من عنده فلوس. وشلون تحصلون من عنده فلوس؟ ما عليكم، راح اعلمكم كل الخطوات. كل اللي عليك راح تدخل للتطبيق اللي راح اخلي الرابط مالته اسفل الفيديو. فقط تخمن مثلا اليوم لعبة ريال وبرشلونة، انت هنا دخلت بالسحب، والشيء الاقوى تقدرون تربحون $100 من خلال ال promo code الظاهر على الشاشة. هذا ال promo code الخاص بي، وراح اخلي لكم الرابط اسفل الفيديو وباول تعليق. وتحياتي لكم. حبيب امك ما تقبل منا حاجيك، روحي معلق. هاي شنايب بالنظارات؟ سمعت ايش قال؟ شنو؟ ايش قال؟ ما سمعت ذب حكى عليه يقول شنو هاي بالنظارات؟ مو خاف ما يقصد هو بس انت لابس النظارات. ومنو بالشارع؟ مليارات تمشي غير بس انا وياك. مو خاف واحد منا ما اروح حكى عليه ما أنا. لا علي. يعني هسه ايش تريديني شو اسوي؟ كتلة. ما بيها مجال؟ ما بيه. امر الى الله، نحاول. الله يساعدك. هلا ايش رايد؟ ولك ما اشوفه؟ يلا. ليش تجي تسوي؟ مو عيب؟ عيب لا، يلا اخذ بالنظارات الحلو منا وروح. ام حميد غلط علي، خليني اشرد. اوه مداك ومدى تربيتك. شرد ام حميد. يلا عاد اقبلها منيك. انت دمرتني دمار، ما تقول لي شنو انت؟ وانا شنو قابل انا ذبيت حكي عليك؟ وهذا قدرت عليه، غلطنا وشردنا. شو تريديني شو اسوي؟ ليش ما ضربته حتى بعد ما يعيدها؟ ها؟ مو قلت خطيه خاف عنده عائلة وما اريد ايتمهم. اي مبين. الى متى تظل هيك خايف من العالم؟ ما ادري. يا يمه راح اشق هدومي. الى متى تظل هيك انت؟ شنو الفرق بينك وبين رجل اختي؟ ها؟ ها؟ ما ادري. هم ما يدري. رجل اختي ذاك اليوم مناظم ضرب له واحد ولسه بالسجن، هيك اريدك. يابا صدق. شنو المرة هاي والله تحب الدماء. اقول لك كان شنو تردين ادخل له سجين؟ يا ريت حتى اخلص منك، عارك وقلنا ما تعرف تتعارك، زين غلط ما تعرف تغلط؟ يا معودة ما اعرف، مو تدرين؟ وثانيا انا شوي اخاف، عندي خوفه، ويا ريت لو اصير شقي والعالم تظل تخاف من عندي، بس شو اسوي؟ شو تسوي؟ يا ربي راح يجلطنا هذا، تانينا هسه جايتك. اي ما يخالف. شنو وين راح اشوفك ثاني؟ هسه عرفت شو تسوي؟ لا ما عرفت. الله اكبر، مو صار لي ساعتين افهم بيك. اي بس نسيت، اقول هذا بيجرب القميص شو يحكني. شوف شو تسوي. اي شو اسوي؟ روح بالمنطقة وشكو واحد تلقاه، سوي روحك شقي، ها، وظل صيح عليه وهدد. اي وبعدين؟ وبعدين من يشوفونك هيجي راح يظلون يخافون منك. زين واذا ما خافوا مني ورادوا يبسطوني شلون؟ لا شفتهم ما خافوا منك ورادوا يبسطوك، اشرد وشوف غيرهم. يا معودة اقول غير اخت ولا هاي السالفة. ابد، اذا ما تروح هسه ابد ما اظل وياك بعد. ذاك اليوم اختي من وراك عايرتني تقول لي رجلي جبان. صدق؟ اي صدق. يلا روح. يا معودة دخلت ولا هاي السالفة؟ انا مو جاي اقول لك روح، يلا امشي. يلا رايح. ودير بالك تجي لا ما ضرب لك واحد، صرنا مدمغه من وراك. كش انا اول مرة اشوفك وحده شرانيه وتحب المشاكل. اي خلنا نشوف ذوله. ولكم اكو بيكم واحد شقي؟ لا يا الله بس لا راح يبسطوني. الله لا يوفقك يا ام حميد. ولك هذا يمكن شقي ويدور طلايب وراح يضربنا. ها عم ايش رايد؟ اي يا الله خافوا. ولك ما جاي تسمعني جاي اقول؟ ماكو شقه هنا؟ لا عمو ماكو. ماكو؟ انت تعال. اني؟ ها؟ اي انت تعال. ها ايش رايك؟ انت تدخن جقاير؟ اي ادخن. انت مو تدري الجقاير مضرة بالصحة، شلون تدخن؟ ها هي بطلت بعد ما ادخن، هاي اخر مرة. يلا امشي منا يلا. والله شعور حلو، اول مرة بحياتي ما انبسط. ولك يا خيي شو اسولف لك؟ واحد ذب عليه حكي، مكان ما يضربه يقول له مو عيب. وتالي غلطنا عليه وشردنا. وينك؟ قوم سوي لي شاي. مو شوفني جاي خابر بختي وقت جاي هسه. ها تضربني؟ ايوه كسر راسك، انا ابو حميد اكبر شقي يخاف مني. ولك اني علمك على هاي السوالف تطبخن علي؟ الله لا يوفقك. اقول لك صديق كذي ما نقدر نروح نقعد بمكانه من ورا هذا. مو بس بمكانه، حتى مس قاعد بالقهوة واجى صاحنا وضربنا وطردنا. اقول لك انا عندي خوش حد يخلصنا منه. شنو هو؟ امشي وياي وهسه تعرف. ها شفتي شلون المنطقة كلها تخاف من عندي؟ اي شفتهم عاشت ايدك. وصدق ابو حميد اريد اقول لك شغله. اي شنو يا قولي؟ شو صار لك هواي؟ لا قايل لي احبك، لا عم تغزل بي. انا مو بس احبك، اموت عليك. خجلتني. وصدق اريد اسالك سؤال، بس قول والله اجاوبك بصراحة. اي سئلي والله جاوبك بكل صراحة. الا جاي نمشي انا وامي وهجم اسد علينا، تخلص من بينا. اخلص الاسد. ها اي مو حلفتيني حرام اكذب. ويلا انا رايح. من روحه بلا رده. اي حلو ذولا قاعدين. ها ولكم اكو شقه هنا بالمنطقة يواجهني؟ ها شني؟ اريد واحد هنا بالمنطقة بخير يقول انا شقي. اياك وتتدلل جاسم اليتيم. شنو هذا منو؟ انت مو رد الشقي؟ هو هذا الشقي. انت شقي؟ ايه. شرفت بمعرفتك. وانا اشرف. الله لا يوفقك يا ابو حميد ورطتيني.